يابا كليشة عراقية بأشكال مختلفة وحشوات مختلفة، تابعونا. باعوا ليش قد هالشي باعوا. راح نجيب دولكة ونخلي بيها ربع كوب مي دافي، ونضيف فوقها خاشوقة كبيرة خميرة، وراح نخلي عليها 4 ملاعق كبيرة طحين. راح نخلطها كلش زين إلى أن يذوب الطحين ويا الخميرة والمي، ونشيلها نخليها بصفحة إلى أن تتخمر زين. راح نحتاج كوب كامل زبدة، يعني تقريبا نصف قالب كبير. راح نقطع مكعبات، لازم الزبدة تكون مالتنا باردة، أنا راح أشتغلها بزبدة باردة. بهالوصفة هاي راح نستعمل خلاط باناسونيك اللي وصلنا من شركة الحافظ، راح أحط لكم الموقع مالتهم، عندهم توصيل كل أنحاء العراق والدفع أثناء الاستلام. بست البيت راح نستعمل السكينة مو العجانة، راح نحتاج السكينة نخليها بست البيت، وراح نخلي فوقاها 3 أكواب طحين، وأكيد لازم رشة صغيرة ملح، ونخلي وياها رشة صغيرة شكر. نخلط المكونات الجافة بس هيك على السريع. وهسه راح نعطيكم سر هشاشة الكليشة. نشغل البلندر ونبدأ نخلي مكعبات الزبدة مكعب مكعب، حتى شنو كل الطحين هذا يتغلف بالزبدة، ومن نجي احنا نعجنه ما يتفاعل عندنا الجلوتين وتطلع عندنا الكليشاية كلش هشة وتذوب بالحلق. بعد ما نكمل عملية الخلط راح نلاحظ ان قوام الطحين صار عبالك رمل مال البحر، هو هذا المطلوب. بهالمرحلة هاي راح نخلي خليط الخميرة والطحين اللي سويناه قبل شوية، نسد الخلاط وراح نخلطه بس شوية. لا نسيت الهيل دقيقة. راح اشيل ست البيت وراح اخلي مكانها الطاحونة. هاي الطاحونة راح افتحها واخلي بيها كمية الهيل واخليها فوق البلندر واشغلها الى ان ينطحن عندنا الهيل ويصير كلش ناعم. نرجع ست البيت وراح نخلي فوقها تقريبا خاشوقة كبيرة هيل. هنا أنا عندي حليب دافي تقريبا كوب، بس أنا ما راح استعمله كله لأن أريد العجينة مالتي تكون شوية قوية. راح أخلي تقريبا 3/4 كوب حليب دافي، وبالتدريج وهي الماكينة دي تخلط. راح نطلع العجينة من الماكينة بقى عشان صارت عجينة تخبل وريحة الهيل تضرب بالدماغ. كاسة نخلي بها العجينة، نغطيها ونشيلها نخمرها أقل شي ساعة بمكان دافي. هسه راح نبدي بتجهيز الحشوات. اول حشوه عندنا حشوه الجوز، نخلي الجوز بالبلندر نضربه ضربه خفيفه بس هيك يتكسر، ما نريده مطحون كلش ناعم. راح اخلي فوقاه تقريبا خاشوقه ونص سكر، انا دا استعمل هاي نوعيه من الشكر بس انتم تقدرون تستعملون نوعيه البيضه ماكو اي مشكله. راح اخلي همين فوقاه شويه هيل، وراح نخلطه خلطه اخيره. حشوه الجوز صارت جاهزه. الحشوة الثانية عندنا هنا فستق حلبي، راح اخليه بالخلاط واخلي فوقاه شويه شكر واكيد همينه شويه هيل، ونضربه ضربة خفيفة بس يتكسر. تمام، حشوة الفستق صارت جاهزة. والحشوة الثالثة عندنا هنا راح استعمل بندق، راح اخلي فوقاه كم خاشوقة شكر، بس بمكان الهيل راح نستعمل شنو قرفة او دارسين رشة صغيرة. تمام هيج كافي. نضربه ضربتين بالخلاط، وهاي حشوة البندق ويا دارسين صارت جاهزة. حشوة التمر لأن ما لقيت بالسوق عجينة من التمر، فأنا راح أسويها بالبيت. عندي هنا كمية من التمر، راح أقصه بالنص، أطلع من عند النوى وأخليه بصفحة. أسوي كل الكمية هذه. مكعب صغير زبدة أخليه على الطاوة وأخليه يذوب. بعد ما ذابت الزبدة نخلي خاشوقة كبيرة هيل ونحمس الهيل ويا الزبدة تنطينا نكهة مضاعفة. وآخر شي راح نخلي كمية التمر ونبقى نقلب بيها إلى أن تنهرس عندنا وتصير عبالك عجينة مع التمر. هسه راح نشيلها ونخليها بكاسة شوية تبرد شوية مو هواية. والآخر حشوة راح نسوي حشوة جوز الهند، راح نخلي شوية جوز الهند بكاسة، رشة صغيرة هيل، وأكيد لازم شوية شكر. نخلطهم كلش زين، وهاي الحشوة الأخيرة صارت جاهزة. نقطع قربنا بتحضير الحشوات. بما أنه التمر بعده حار فالأحسن نفتحه هسه. راح نجيب ورقتين مال زبدة، نخلي التمر بين الورقتين هذه، وبالشوبك راح نفتحه ونسوي طبقة شوية خفيفة، مو كلش خفيفة ولا كلش ثخينة، تدرون شنو بكيفكم، شو تريدون سووا. بعد ساعة راح نجيب العجينة نطلعها من الكاسة وراح نعجنها شوية، نطلع من عندها كمية الهواء. بهالمرحلة هاي راح نقطعها إلى أقسام متساوية، نكورها ونشيلها ونخليها بصينية، نغلفها كلش زين وين نخليها بالثلاجة حتى شنو الزبدة تتماسك ويصير عندنا العجينة بعد أقوى. بعد نص ساعة راح نطلع عجينة من الثلاجة وراح نبدأ نفتحها بالتساوي ونخليها أخف ما ممكن. راح نشيل الحافة الزايدة هاي ما نريدها حتى ما يصير عندنا الكليشاية أم التمر ثخينة. هسه راح نجيب طبقة التمر اللي فتحناها قبل شوية، راح نقيسها على قد هاي العجينة، نشيلها نخليها فوقها ونقصها. وهسه راح نشيل من عندها ورق الزبدة. أيباه عشان فيت بيرفكت. هسه راح نبدأ بعملية اللف، بس الأطراف مال البداية هيك نشيلها شوية حتى ما تلزق عندنا، ونبدأ نسويها بالشكل الأسطوانة ونلفها شوية شوية.
يمنى يسرى فوق جوا لازم كلياتهم يفرون بنفس الوقت حتى يصير عندنا اسطوانة متناسقة. من نوصل هاي المرحلة لاحظت انه انا خليت هاي المكان ما بيها تمر. ليش؟ حتى شنو اسويها قصقصها بهالطريقة هاي، ومن اجي افرها تلزم نفسها كلش هواية واثناء الخبز ما تنفتح. نشيل الاطراف الزايدة يمنى ويسرى هذول ما نريدهم. وحتى يكون الشكل مالتنا متناسق انا راح اقيس كل كليتشاية مال التمر سنتيم، فاخليها واسوي تأشيرة سنتيم بهالجهة هاي واسوي تأشيرة الى انا اشرها كلياتها. وحتى نقصقص العجينة انا راح استعمل خيط مال اسنان حتى شنو الحلقة مال التمر تطلع عندنا كلش متناسقة. ادخل الخيط جوا العجينة بعدين افرها واجرها بقوة. راح شلون انقصت العجينة وشوفوا لي الطبقات مال التمر شلون بقت متناسقة وحلوة وتخبل. هسه راح نشيلهم ونصفهم على صينية الخبز ونتأكد انه نخلي دقيقة نسيت مدهن الصينية. شيلها شاهين ادهن الصينية بالسمنة او بالزبدة. اوكي هسه تمام. خلي الكليتشايات مال التمر وين على الصينية. التمر صارت جاهزة. نطلع عجينة ثانية من الثلاجة وهمين راح نفتح العجينة مالتنا طبقة خفيفة. راح استعمل قطاعة دائرية واقطع اكبر كمية من الحلقات داخل العجينة، والعجين الزايد نقدر نشيله ونسوي بيه كليتشة مرة ثانية. هسه راح نسوي البندق. راح ناخذ دائرة من العجين نخلي بيها كمية زينة من الحشوة وراح نشكلها بهذا الشكل. نسد طرف واحد من هالجهة والطرف الثاني من الجهة الثانية والطرف الثالث من الجهة الثالثة بحيث يصير عندنا عبالك مثلث. باعوا هاي كليتشاية البندق حفظوا الشكل مالتها حتى شنو لا تخربطون بعدين. وهسه راح نشيلهم ونصفهم بالصينية مال الخبز. وحتى لا انسى هذول ما شنو راح اخليهم بندقاية هيك بالوسط، هم شكلهم حلو وهم اتذكر ذولا ما شنو. كليشة البندق صارت جاهزة. نطلع عجينة ثانية من الثلاجة. هاي شنو اكو بندقاية زايدة وين نوديها؟ خلها كلها. نفتح العجينة مالتنا همنا كلش خفيف نقصقصها دوائر ونشيل الأطراف الزايدة. ناخذ دائرة من العجين. ملاحظة الحشوة تصير على الجهة السفلى مال العجينة اللي تطخ الميز. اوكي راح نشيل خاشوقة من الجوز نخليها داخل العجينة. بعدين شو نسوي؟ نلزم الأطراف ونسدها كلش زين وكلش قوي حتى شنو ما تنفتح عندنا أثناء الخبز. وحتى نظفرها ندوس شوية ونقلب ندوس شوية ونقلب. أنا مو قوي بيها فش راح أسوي؟ تعال يمه أنت سويها، أنا أكفل لك إياها وأسدها من جوا وأنت قذليها. وهاي كليتشة الجوز بالتعاون مع أمي كملت. راح نشيلها ونخليها بالصينية. همين راح نطلع عجينة من الثلاجة. راح نفتحها بالشوبك ونسويها كلش خفيفة ونقطعها همينة على شكل دوائر. راح نحشيها هالمرة جوز هند. نخلي خاشوقة جوز هند داخل العجينة نقفلها شوية نرجع نخلي بعد حتى شنو تنترس حشوة هاي العجينة. نبقى نسدها ونسد الأطراف مالتها بقوة وكلش زين. هسه راح نشيلها ونخليها على الميز. تشوفون هاي الأطراف راح نفرها وحدة على اللخ ونخلي إصبعنا بالنص راح يصير عبالك رافيولي. تشوفون شلونها وندوسها دوسة صغيرة نعدل الأطراف مالتها. ولا هاي كليتشة من جوز الهند صارت جاهزة. طبعا أكيد لازم نكمل كل هاي الكمية حتى تصير عندنا جاهزة. راح نخليهم بالصينية ونترك بيناتهم فراغات حتى منين ينشفون عندنا بالفرن ما تلزق وحدة بالثانية. هسه آخر مرة راح نطلع عجينة من الثلاجة نفتحها كلش زين تصير خفيفة. راح نقطعها على شكل دوائر. راح ناخذ عجينة نخلي بداخلها كمية زينة من الفستق الحلبي. وراح نسوي؟ نطويها فقط من الوسط ونخلي الجهة اليمنى مفتوحة واليسرى مفتوحة. والأطراف ذولا راح نطويهم طويتين ونسدهم. تشوفون شلون صارت بيها 4 أطراف. راح نشيل كليتشة الفستق ونخليها بالصينية حتى نعرف ذولا الفستق وما ننساهم. راح نخلي هنا فستقاية وهنا فستقاية. اوكي نجيب قلاص راح نطق بيه بيضة. وش نسوي حتى ما يصير عندنا زفارة مال البيضة؟ راح نخلي شوية قهوة سريعة التحضير نخلطها كلش زين. هاي راح تقتل الزفارة مال البيض. هسه راح نجيب كليتشة وراح ندهنها دهنة زينة بالبيض حتى الشكل مالتها يصير كلياته أحمر. يعني المكان اللي ما بيها بيض ما راح يصير لونها أحمر. ولا تقولون شاهين ما قال لي. وحتى أخبز الكليتشة راح استعمل فرن باناسونيك. راح اختار خيار الكيك واللي هو رقم 20. أفر هاي ما ادري شو اسمها يصير عندنا رقم 20. نفتح الفرن ندخل الكليتشة نسد الباب وندوس ستارت. هسه انتم عوفوها وانسوها الكليتشة. هو الفرن من يصفر يعني الكليتشة انخبزت وصارت جاهزة. خلص الوقت صفر الفرن. نفتح الباب خلينا نطلع الكليتشة ونشوف الشوي مالتها. بسم الله. ايبا تشوفون اللون مالتها كلياته متناسق. ملاحظة هذا الفرن عبارة عن مايكرويف وجريل وكونفكشن اوفن يعني فرن ابو بانكا. وهم ان هذا الفرن موجود بالموقع اللي اشوفكم اياه قبل شوية. الرابط موجود بالشرح. خلينا نشوف الاسفل مال الكليتشة باعوا شلونه من كل الجهات نفس اللون. ممتاز هو هذا اللي نريده احنا. واخيرا بعد ما كملنا الكليتشة راح نجيب لوحة تقديم وراح نصف عليه كليتشة الجوز. راح نخلي كليتشة البندق. صدق ليش تشوفون هاي الفقرة مو مهمة. هاي الكليتشة كملت.
يابا كل عام وانتم بخير، عيدكم مبارك. وهاي كليشة عراقية سوينا لكم اياها جدا هشة، والله هي بقاعد شلونها تتفلش. ذوب بالحلق. هذا الفيديو كان برعاية شركة باناسونيك وشركة الحافظ، الوكيل الحصري والرسمي للأجهزة المنزلية مال باناسونيك بالعراق. شوفتكم الفرق ما بين الكليشة شويتها بالفرن العادي وبهذا الفرن. شوفوا اللون مالتها، هاي لونها من فوق من برا متساوي كلياتهم مال باناسونيك. الثانية مال الفرن العادي صار بيها حمارة من الوسط والأطراف بعدها لونها على بياض. صراحة حبيت الفرن اني، وشكرا للمتابعة. في مال الله.